مش عايز اي حاجه. ايه؟ طفه موت يا عم اصطفت ايه وبتاع ايه؟ بقول لك ايه، معلش بس اخويا بس بنلم له، بس بيعمل عمليه بس خلاص يا عم، يلا يا عم اطلع بره. في المكان هنا يا جدعان. يا عم خلاص، انا استقرضتك وخدت منك فلوس. الناس اللي بتسأل على خالد بقى، حقكم يا جدعان تعرفوا خالد فين، بس خالد تعبان شويه كده، وان شاء الله الفتره الجايه خالد هيبقى معانا وهيظهر معانا والدنيا جميله وهيقول لك اخشع. وقبل ما نشوف الفيديو تعالوا كلنا نصلي على النبي عشان تاخدوا حسنات واحنا كمان ناخد حسنات، ماشيه بالحب. مش هطول عليكم كتير، يلا بينا نخش في التقيل. زبون يا عرب. ايوه يا عم. خد يا خدام، خد يلا يا خدام، يلا خد يلا. انت مش شايفني يلا معدي يلا؟ مسحت الكرسي ده؟ قومه. وايه يا عم في ايه يا عم؟ قومه يا خدام. انت ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ خد امسح الترابيزه، امسح الترابيزه. انت يتيم يلا، شغال عندي انا بفلوسي يلا. صاحبي ايه يا عم اللي انت بتعمله معاه ده يا عم؟ شغاله عندي يا عم شغاله عندك ايه؟ انت عشان مشغله عندك تعمل فيه كده؟ يا عم. ده يا عم بقول لك ده ايه يتضرب يا عم؟ ياخد اصبر يا عم. بالجزمه، ده خدام يا عم ده. اصبر بس انت كده. ايه يا انت عم؟ مالك؟ اهو ايه يا عم في ايه يا عم انت كمان؟ اهو يا انا عم. بدافع عنك تقول لي انت مالك؟ خلاص اقعد بقى، مالكش دعوه. ماليش دعوه ده ازاي يا عم؟ خدام عندي، مالكش دعوه مالك؟ انت. يا عم ماليش دعوه ازاي يا عم؟ ماليش دعوة هو ازاي؟ يا عم هو قابل على نفسه، انت مالك؟ هو في ايه يا جدعان؟ انت الدنيا اتشقت حالها خدام ولا انتوا في ايه؟ يا خدام يا بص، هديك بالجزمه بعد انا كده. بدك عامله ايه اللي انت مالك يا ابني انت كمان؟ انا بدافع عنك تقول لي انت مالك؟ اهو انا المعلم بتاعه. ايه يا عم معلم ايه انت؟ لحم كتافه ده من خيري. يا عم ايه اللي انت بتعمله ده؟ طب هقول لك على حاجه، تعالى كده معلش، تعالى يا عم وسع بس ايدك كده. هقول لك خش. يا عم اسمع بس زي ما انا بكلمك يا اخويا. خش امسح لي الحمامات وانا مش هحاسبك على حاجه. حمام مين يا عم اللي امسحه؟ خش انت امسحه. انت شكلك مرزع اصلا. يا عم انت شكلك مطرطش يا عم، والنبي الله يبارك لك ابعد عني. هرزع لك. انا جاي هنا قاعد بفصل فاخويا يعني ابعد عني. شكلك ضريبي وبتفصل. يا عم ابعد عني بس. تعالى على خدام، انا امسح الكرسي ده. يلا امسح الكرسي يا يا عم خدام. بقول لك ما تسمع كلام يا اخويا كده. وانت يا عم انت ما تدافع عن نفسك شويه لله يعني. وانت مالك؟ يا عم انت خد بعضك وتوكل على الله، امشي امشي يا عم، سيب له الشغل وامشي. حد قال لك انت خليك؟ يا عم موته اقتله. خلاص اقعد بقى، مالكش دعوه. يا عم موته. انا امسح بقول لك دماغه، موته. امسح دماغه. يا ابني هموته والله العظيم هقتلكم انتوا الاثنين. بس انا هفهمك على حاجه. بس ولا انت بس. شكلكم انتوا الاثنين كده مطرطشين. تعالى كده. طب استنى بس، روح انت كده، روح جوه، روح جوه. طب بس هفهمك. تعالى بس كده معايا بره. انا صاحب المكان يا عم بلا صاحب مكان بلا مش مكان. تعالى بس طب كده بس بس. ثانيه واحده. تعالى بس كده. طب بص انا فاهمك على حاجه. عامل الراجل برجوله عشان خاطر كده ما ينفعش. ماشي. هتتكلم برجوله ولا انت ايه؟ برجوله والله. ما حدش بيقول لي انت مالك هنا في اي حته. والله برجوله. هقول انا لك. قاعد هنا بفلوسي وبصرف بفلوسي. خلاص يا عم ترزق. يا ابني والله العظيم هموتك. طب هفهمك بقى على حاجه. يا عم انا جايبك بره كنت هموتك. هجيب لك التقيله خالص. يا عم انا بصور معاك مقلب. انت هتفصل. رجوله، خلي بالك يعني. انت جاية تفصل. في ناس ممكن ما عادي ما تكبر دماغها، انت كده رجوله. بص هنا كده في كاميرا جوه اهي. موافق بس اللي حصل ده يتذاع؟ عم اتزاح. يتذاع. اتفضل وضع. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا باشا مش عايز اي حاجه. حاجه ايه؟ اي حاجه كده تصطبح بيها. الصبح. انت يا عم بتتكلم ازاي؟ بص انا معايا اصطفه موت. يا عم اصطفت ايه وبتاع ايه؟ انت ايه اللي بتتكلموا اساسا انت ده؟ اول مره تيجي هنا؟ اول مره؟ انا صامبو. انا زبون المكان هنا يا محمد. انا صامبو. صنبو ايه وبتاع ايه؟ اخويا عامل ايه يا ضريب؟ قول لي. عايز حته ب 100. عايز حته؟ لا خد دي. خد دي تموت. احلى مسا عليك يا زميلي. مسا عليك يابا. قول يا لي عم بس. مين انت اساسا؟ ايه حته ب 100 ومش حته ب 100؟ انا صامبو احنا في يا مكان محترم هنا. باشا، ده شغلي. شغل ايه بتاع ايه؟ يا محمد ايه النظام اللي بيحصل ده هنا؟ ده ما ينفعش الكلام ده. خلاص يا حمو، ولو مش عايز انا همشي خلاص يابا. عايز ايه ومش عايز ايه؟ ده مكان محترم حضرتك. ما تعمليش شوشره، بص الناس بتتفرج عليا. شوشرة ايه بس؟ طب اقعد بس. يا عم ايه اللي انت؟ اوعى ايدك دي كده. مش عايز همشي. عايز ايه ومش عايز ايه؟ حتى ما هي تستبح احم دماغك. انت لو كترت كتير انا هجيب لك بص ايه؟ هحبسك هنا. ده مكان محترم. باشا اخوك صامبو لافف صامبو ايه كل وصامبو حته ايه؟ يا باشا، ما تقلقش. خلاص يا عم، خلاص اقعد يا عم، انا ماشي يا عم، مش عايز منك حاجه. خد تعالى هنا ماشي. خد تعالى هنا. ايه؟ انا هحبسك هنا. خد يا محمد اتصل بالحكومه. ايه يا عم؟ اتصل يا محمد. خلاص يا حمو، خلاص يا حمو ايه؟ خلاص هقول لك على حاجه واحده. تقول لي ايه بس؟ خلاص تقول يا لي ايه عم. بتاع يا عم
خد عليك. انا همشي يا عم تمشي خلاص. تروح. اي يا حاجه عم تروح فين؟ اقعد هنا. مفيش اي حاجه اتصل خلاص. يا محمد بالحكومه. خلاص اهو يا عم مفيش حاجه، مش معايا حاجه اصلا. حاجتين. مش معايا حاجه. اتصل يا محمد. طب محمد قال لي اعمل فيك انا مقلب. هحبسك انا. محمد قال لي اعمل فيك مقلب. مقلب ايه وبتاع ايه بس؟ ده مقلب. مكان محترم تقول لي مقلب ومش والله مقلب. بص يعني خليها تنزل ابص بس ايه كده. وما ابصش ايه؟ بص اهو هي مش حشيش اصلا ولا اي حاجه، مش اي حاجه. بص اهي فله. فله. ده مقلب. مقلب ايه وبس؟ كلام ايه بس؟ هو محمد اصلا متفق معايا ان انا اعمل مقالب هنا. يتفق ايه وما يتفقش ايه بس؟ يا عم خلاص ما حقك عليا. حق ايه ومش حق ايه بس؟ يا باشا ده مش حشيش، ده بص فله سجاير اصلا، ومحمد اللي قال لي اعمل فيك مقلب. طب بص هنا كده شايفها؟ تمام. موافق بس اللي حصل ده ازاي؟ خلاص دي عارفين. ازيعه. بقول لك يا صاحبي معلش بس اخويا تعالى بس هنا كده. معلش بس اخويا ازيك عامل ايه؟ بقول لك ايه معلش بس اخويا بس بنلم له بس بيعمل عمليه بس ومحتاجين اي حاجه منك. ماله يعني اخويا؟ صاحب المكان هنا عرفنا باجي اخد منه حسنه كل يوم. عنده عايز يعمل عمليه وكده. والله بص انا لسه نازل من الشغل من شويه ولمينا دول كده كام دول. يعني عنده مشكله؟ تعبان. معلش بس اخويا اي حاجه منك يعني لو عايز تساعد يعني. لوجه الله لوجه الله يا عم مش مشكله. ربنا معاك يا رب، ربنا يشفيك ربنا يشفيك. حبيب قلبي اي حاجه. عايز كام يعني؟ يعني اي حاجه عايز تجيب 100 200 مش مشكله. بص هم دول اللي معايا فكه محتاجين، مش معايا غير دي فكه، معلش انا اسف. 5 جنيه انت بخيل قوي. 10 20 30 40 60 جنيه انت بخيل قوي والله العظيم بخيل. فاهم تديني 100 من الفلوس المجمده؟ انت على قلبك قد كده. محترم يا ابني. خلاص يا عم تعالى. بتطلب حاجه يعني مساعده. خلاص يا عم. هتشرط عليا قد ايه؟ خلاص يا عم تعالى بقى نقعد اقعد نشرب القهوه بتاعنا وبعد كده نشوف بقى زبون مغفل تاني بقى ناخد منه فلوس. انت تشرب ايه؟ عصير. عبده واحد عصير والقهوه بتاعي بالله عليك. يلا ناس مغفله كده انت فاهم. ده حلو يعني. عايز اوصل حاجه؟ اخوك مش تعبان اهو في ناس يعني ده. يا عم خلاص انا استقرضتك وخدت منك فلوس. شوف بقى انت عايز تعمل ايه. المهم هنبص احنا نخلص ونروح بقى كافيه ايه؟ عبد الله. ايوه تمام. ايوه ايوه. برضه في زباين كده بتقعد برضه كده برضه ملهاش لازمه كده نقلبها. تمام. تمام. بس انا هشرب هناك عصير. لا انا بقى انا هشرب هناك عصير بالله. بص انا مخنوق. يا صح. حد بيكلمك فلوس بعد اذنك اللي اديتها لك. فلوس ايه؟ الفلوس اللي انت لسه واخدها مني. انت اديتني حاجه خلاص طلعت من ذمتك مش انت خلصت. استقرضتني وانا راجل مغفل بالنسبه لك كده يعني. بالظبط كده. طب حضرتك الفلوس باحترام عشان خاطر ايه ما تعاملش معاك باسلوب وحش. طب عشان انتوا ناس بصراحه مش رجاله. انت لو راجل انت وهو مش هتعملوا كده. اقعد بس. تروح تشتغل تروح تعمل حاجه بدل ما انتوا ايه يا باشا انا بشتغل. ايه الخيابه اللي انتوا فيها دي؟ قبضي بحوشه وعايز اشرب طب بس قهوه. انت بتكلمني كده ليه؟ اقعد بس كده. عايز اشرب قهوه مجنون يا انا عم كده. انت هو اللي اقعد كده بس يا عم. اقعد كده بس يا عم فلوس واقف بعدين. بكلمك انا وش طب لوش. الفلوس انا مش عايز اتكلم معاك يا عم. مش هديك فلوس. ازاي مش هتديني فلوس واحنا في مكان محترم؟ فانا مش عايز ايه نشوشر على الناس اللي قاعده معايا. شكله مرزق. انا مرزع شكلك يعني بقول كده. يا عم اقعد انت اقعد انت. الفلوس انت مجنون يد ولا ايه؟ عنده اللي انت فيه ده لا عنده متلازمه مالكش دعوه انت كده بيه. حلو يعني. مالكش دعوه بيه كلمني انا يا عم. طب انا ممكن بعد كده ده عنده متلازمه. همد ايدي وهتعامل باسلوب مش حلو وانتوا اصلا ما فيكوش حاجه بصراحه يعني. طب شوف انت مش عايز حاجه اللي انا مدي ايدي عليك لو جايه معاك بغلط وريني. طب هتجيب الفلوس ولا مش هتجيبها؟ لو جايه بغلط عايز اشوف. تعالى بعد اذنك عشان الناس تشوف المكان ده محترم. طب ايه؟ تعالى بس كده. طب هقول لك قبل ما نطلع هقول لك لا، حاجه ما تقوليش. قبل ما اطلع يا يا عم باشا. ما تقوليش. لا معلش يا عم تعالى بس كده. هرزع لك. استنى في ايه؟ وحد الله. طب هقول لك على حاجه بصور مقلب والله. ايه يا عم؟ والله بصور مقلب مقلب. ايه يا طب عم؟ تعالى بس كده. مقلب ايه يا عم؟ انت شايفني عيل صغير؟ وحد الله. انت تعبان ولا ايه يا عم؟ طب تعالى بس ايه جوه مقلب؟ كده. في كاميرا جوه والله هفهمك حاجه. يا عم كاميرا ايه يا عم؟ انت مجنون ولا ايه يا عم؟ بشاور لك اهو. طب ليه؟ طب يا عم انا مش عايز اطلع. انا ايه كاميرا يا باشا وإيه لو مقلب لو مش عاجبك اللي حصل ده كله ممكن امسحه عادي. عادي موافق بس اللي حصل اتذاع؟ ولا اي حاجه. ماشي. ماشي. مساء الخير. مساء النور. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. اجيب لك تشربه. عايز ينسون سكر زياده فتله. ينسون سكر زياده فتله. تمام. شكرا. طب بص عليا. انت بتبص على ايه؟ ما تجيب الطلب اللي انا طلبته. ما تجيب الطلب اللي انا طلبته. انت مجنون ولا ايه؟ انت مجنون؟ في اللي تبع الكافيه يا جدعان؟ ايه يا جماعه في اللي تبع الكافيه؟ فين يا جدعان اللي تبع الكافيه؟ في ايه يا جدعان؟ شغل حلاق حوش وتردد كلامي ورايا والكلام ده مش هياكل ويشرب. انت عباسيه ياض ولا حاجه ياض؟ انت عباسيه؟ انت عباسيه ولا انت ايه؟
ايه قول لي. ايه قول لي. في اللي في المكان هنا يا جدعان. فين اللي في المكان هنا يا جدعان؟ يلا حبيبي. يا باشا في ايه؟ انا زعلتك في حاجه؟ فين محمد اللي في الكافيه؟ طب ايه يا حبيبي قول لي. انت شك انت منين انت في ايه؟ بتداري عينك ليه لما بتيجي في عينيا؟ يا ابني طالع من العباسيه ولا انت؟ معلش قول لي بس اجيب لك ايه معلش. ولا انت ايه يعني عامل دماغ انت ولا ايه فايق علينا ولا ايه؟ صاحبي المكان بس خسران. عايز يا حبيبي ينسون سكر زياده فتله. عايز بعد يا إذنك. حبيبي ينسون سكر زياده فتله. هتغنيها؟ بعد اذنك. هتغنيها؟ مش هنغني احنا ونرد على طب بعض. امال ايه؟ بس استنى كده يا صامبو. خد يا صامبو. شوف يا عم الراجل ده يشرب ايه. تعال يا عم تعال. شوف يا عم الراجل ده يشرب ايه. مين ده؟ انا عايز ينسون سكر زياده فتله. مين ده بقى؟ مين ده؟ مين ده؟ انتوا الاثنين مجانين كده شكلكم العباسيه. انتوا الاثنين كده مجانين صح، شكلكم في يا العباسيه. جماعه فين صاحب الكافيه؟ يا جدعان فين صاحب الكافيه؟ هو عامل كده؟ هو عامل كده يا عم؟ طب هقول لك على حاجه ما تقولش يا عم روح بقى. اقعد مالكش يا عم خلاص مش عايز حاجه. طيب قول. انا اصلا صاحب الكافيه قال لي اعمل فيك مقلب. مقلب؟ مش عايزك تتضايق بس. لا والله مش تمام. مش صاحب المكان اصلا اللي مسوحني عليه. طب ممكن بقى الطلب اطلبه ولا؟ ينسون سكر زياده فتله. خلاص موافق بس اللي حصل اتذاع. يا عم زيع حبيبي يا عم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ازيك عامل ايه؟ أهلا ايه وسهلا. الاخبار؟ تمام. عمر. يلا يا صامبو تعالى في روما. انا قاعد في روما هناك مع واحد صاحبي وحبيبي. ماشي 5 وتعالى. ماشي يلا سلام. بس يا صاحبي ما تحرجنيش مع اصحابي. لو انت قليل الادب اطلع بره. ده بجد ده ولا بيهزر ولا ايه؟ بجد طبعا. فواحد صاحبي جاي يقعد معايا دلوقتي ما تحرجنيش. طب ماشي قوم بس كده. السلام عليكم. حبيب اخويا عامل ايه؟ سلم ازي حضرتك؟ انت عبيط يا ابني مش ولا فاكره؟ إيه؟ استنى بس كده. مش فاكره؟ انا مش مدد لك ايدي. بجمعك استنى. سيد مجاري ابو ريحه وحشه. قوم كده. يا قوم صاحبي كده بس. قوم يا عم. يا محمد. ايه الهبل ده انت عبيط القهوه ولا بالله إيه؟ عليك على حسابه سيد مجاري. يلا كده يلا قوم بقول لك. انت عبيط انت هو ولا ايه؟ ما تحرجنيش مع اصحابي. انت مين انت؟ ما تحرجنيش مع اصحابي معلش ده. شوف بقى زمايلك. محمد. بقى زمايلك. معلش خلاص هقول لك على حاجه. روح نادي الواد عصفوره وتعالى. تعالى كده. اطلع بس. اطلع بره كده ثواني. اطلع لي بره كده خد تليفونك ده. ايه نادي العصفوره. يلا يا عم بقول لك بره. طب استنى اسمعني. واحد مفيش والله. اسمعني دي الهبل اللي انت بتعمله ده. واحد والله. قله الادب دي. واحد والله انا هفهمك على لا حاجة. لا الا الله. انا قايل لاصحابي اصلا. انا اصلا يتيم ما عنديش اصحاب. قايل لهم ان انا ليا اصحاب وبنزل معاهم على القهوه فاهميني. تقوم داخل على الترابيزه كده وتقعد ولا كانك صاحبي. يا عم اطلع بره. خلاص يا عم يلا خلاص. يا عم اطلع بره. خلاص وحد الله. خلاص يا عم انا ماشي. يلا. تعالى خلاص عرفني يا عم. تعالى اقعد جنبه انت بقى. اقعد جنبه انا هقعد هنا. بعد ايه؟ خلاص القهوه نازله دلوقتي. انتوا عايزين تتضربوا؟ انت مجنون يا بابا؟ تعالى كده انا عارف حلكم انا عندي. قوم كده بس. قوم اهو. طب ايه ده؟ شوف بقى زمايلك. أنا بقى عمال كده تقول لي أصلاً. حقك عليا. شوف بقى كده. زمايلك. شوف زمايلك. لو قوم بس كده. لو اطلع لي بره. ده ينفع؟ انا عرفت حلكم. طب بس تعالى. هفهمك على حاجه. تعالى ده بس كده ينفع. اهو. ده ينفع. بس يلا طب بقى. ايه ده؟ امشي بس انت ايه؟ امشي انت. يلا بقول. بص يا صاحبي انا هفهمك على حاجه. لا ما تفهمنيش. يلا خد بعضك وامشي. انت لسه هتبص لي. تعالى كده. طب القهوه. خد بعضك وامشي. بصور مقلب والله بصور مقلب. مقلب ايه يا عم وخرتي؟ يلا يا عم. اسمعني بس افهمك حاجه. اسمعك ايه؟ انا كنت بصور معاك مقلب. مقلب ايه ده؟ يا سلام. بص كده تعالى كده. بص هنا كده. بص الكاميرا. بص تعالى اهي. فين دي؟ اهي شايف انت كوبايه الشاي ديت. انت بتشتغلني ولا ايه؟ بتشتغلني؟ اه انت عايز تتضرب؟ لا والله. بص طب بص هنا عند الحمام. مش هبص في حته تاني خلاص. طبعا حقك عليا. والله اهو مش هقول لك اهو. بص ادهم اهو. طب هو ده ينفع؟ طيب يا جدعان يا عم حقك عليا يا ما عم. ينفعش وتزعلش. يا جماعه والله. جبت الواد عصفوره. انت تاني؟ عايز ايه؟ خلاص بقى. يا عم ماشي. ما تزعلش بقى من اللي حصل. برضو الواد ده ليه ادب على فكره. يا عم ما تزعلش مني يا عم. ومش طب عايزك انتوا ايه تتضايق. طيب ولا تبع ايه ولا ايه؟ بص احنا قناه على اليوتيوب اسمها بتوع المقالب تمام. ومش عايزك تتضايق خالص. لو موافق اللي حصل ده ازاي تمام. مش موافق انا ممكن امسحه كله. يا عم ماشي بس انتوا خدتوني كده دخلت عليا دخله يعني ما. يا عم ما تزعلش حقك يا عم عليا. مفيش مشكله. يتذاع. تمام خلاص. باي باي ماشي. بقى. باي. الفيديو ده طالع من الهضبه الوسطى. اكتب تحت في التعليقات هو وصل لك فين. برضه تاني بتسالوا على خالد. طب انا هقول لكم على حاجه يا جدعان. خالد تعبان وان شاء الله يبقى قريب معانا.
ماشيه بالحب، وكله في التعليقات تحت يرجعك بالسلامه يا عطوي. واللي مش متابعنا على كل مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تيك توك، يوتيوب، انستجرام، كلهم اسمهم بتوع المقالب. انا قلت يوتيوب لما احنا على اليوتيوب صح؟ اكتب بتوع المقالب. تعالى كلنا نفعل هاشتاج بتوع المقالب على ال 2 مليون بالحب. ولو انت جيت تابعتنا على الفيسبوك هتلاقينا هنوصل 3 مليون، فانت روح تابعنا على الفيسبوك يا جدعان عشان نوصل 3 مليون بالحب بقى. واللي مش متابعنا على الانستجرام، والانستجرام بتاعي ظاهر قدامكم على الشاشه، والانستجرام بتاع خالد ظاهر قدامكم على الشاشه، هم ضمت الانستجرام بتوعنا يا جدعان. اي حد هيجي هناك يقول لي هرزع لك اقول له ماشيه بالحب. وفيديو النهارده كان متصور في كافيه روما، وطبعا انا هسيب لكم بقى استاذ محمد هيقول لكم العنوان فين، في هنا كل حاجه يا جدعان. استاذ محمد، العنوان بتاعنا في المقطم الهضبه الوسطى امام بوابه الجامعه الحديثه بالظبط، كافيه روما هاوس. بس كده؟ بس كده، هو ده العنوان؟ هو ده العنوان. سهل قوي يا جدعان. وفي اوفر لاي حد جاي من على القناه بتوع المقالب 30%، تقول بس بتوع المقالب وتكون عامل لهم فولو على كل صفحاتهم، تاخد خصم 30% على اي حاجه هتطلبها. ده جامد يا جدعان، 30% يعني تعالى هنا انت واصحابك، جامد قوي بصراحه. اي حد يجي يقول بس بتوع المقالب. خلاص يا جدعان، لو عندك فكره سيبها تحت في التعليقات، وهحط التعليق بتاعك في اول الفيديو الجاي. يما في ذكر بط في البيت هاكله. السلام عليكم.